هالشي هالشي هالشي. قول الله خالي، قول الله على مهلك، على مهلك خالي، قول الله. صوت للشهيد، صوت للشهيد. يا حارة لا تبكي. Quoi? Une fusillade dans le quartier d'Antaba? Mais c'est une vraie guerre. Écoutez, envoyez des renforcements nécessaires. Je voudrais que l'ordre soit établi le plus rapidement possible. Commandant, je compte sur vous pour arrêter ces saccageurs. الحكم، شو جابك لهون بهالوقت؟ تريد شو صاير بحارة الضبع؟ شو صاير؟ علقانة بينهم وبين الفرنساوية ورايح قتلها وجرحها. الله أكبر على الخبرية. روق الله يرضى عليك، فيلي مختار حارة الماوي، ولا أبو النار جاي لعندك لأمر ضروري، خليه يستناني بالمضافة. بأمرك عقيد، بأمرك. لا حول ولا قوة إلا بالله. الشباب اللي هربناهم من المخفر بدي تديروا بالكم عليهم، سموهم نصفين، جماعة خدوهم على المغارة وجماعة نحطوهم بالملاحة بسرعة. بأمرك عمي. الله الله. ابو احمد، بدي اياك تروح على حارة الضبع وبدي تسلي عن الرجال بالكامل وبتشوفني شو صاير معهم. امرك عمي ابو حسن. اترك سلاحك وقول الله. ماشي. بلال سرجني الخيل. مات. سهرك ابراهيم مات. استشهد يا أبو، استشهد هو ومسلم يجير القهوة وشاب تاني من حارة الماوي. أنا إجيت أخذك لبيت أختي دلال مشان توقفي جنبها.